أنت الآن بالقرب من سكة حديدية، وتلاحظ أن هناك قطارا مسرعا في طريقه لأن يصدم 5 أشخاص أبرياء عالقين في سيارة على القضبان. بجانبك الآن رافعة يمكنك إن شئت أن تقوم بجذبها لتحويل مسار القطار في اتجاه آخر. في ذلك الاتجاه سوف يتفادى القطار الاصطدام بالسيارة ويحيا ال5 بداخلها، ولكن في المقابل سيصطدم القطار بعامل بناء على ذلك المسار المهجور هناك. هل تقوم بجذب هذه الرافعة وتختار أن تقتل بنفسك عاملا بريئا واحدا في سبيل الحفاظ على المساكين ال5، أم أن تترك الأمور كما هي ويموت 5 أشخاص بدلا من واحد؟ ما هو الفعل الأخلاقي في نظرك؟ ذلك الذي تنتج عنه نتائج أفضل، أم ذلك الفعل الذي يتضمن عمل الصواب بغض النظر عن نتيجته؟ هذا هو سؤال الأخلاق الذي شغل الفلسفة الغربية، وانقسمت على إثره إلى عدد من المدارس، أشهرهم هاتين المدرستين. الأولى مدرسة ترى الأخلاق قائمة على الواجب والضرورة المطلقة Categorical Imperative، وكان على رأسها الألماني إيمانويل كانت، وهي ما تعني أن على الإنسان فعل الصواب المحدد بدافع الإحساس بالواجب وبغض النظر عن نتيجته. أما الثانية فهي مدرسة ترى الأخلاق بعين العواقب التي تأتي منها والمنفعة التي تنتج عنها، وهو ما تولد عنه مذهب النفعية Utilitarianism، وكان على رأسها الفيلسوف الإنجليزي جيرمي بنثام، وهو ما يعني أن أفضل سلوك أخلاقي هو ذلك الذي تنتج عنه أكبر منفعة لأكبر عدد ممكن من البشر، ويتم به اجتناب أكبر قدر ممكن من الألم. لكن لنا أن نتساءل، هل الأخلاق مجرد أحكام مسبقة، أم بإمكاننا أن نقدم أسباباً وجيهة لمعتقداتنا الأخلاقية؟ بعبارة أخرى، ماذا لو قدم كل واحد براهين فلسفية على صحة مذهبه الأخلاقي؟ ألن يكون الجميع على صواب إذن؟ ألا تظهر لك المعضلة السابقة حين ننظر إلى الأخلاق من زاوية أخرى غير التي ننظر منها، بأن اختلاف وجهات النظر قد يجعل الأفعال المتضادة للغاية متقاربة في صوابها وخطئها على حد سواء؟ لاحظ فريدريك نيتشه في كتابه ما وراء الخير والشر أن الأمر ينتهي مع أكثر فلاسفة الأخلاق إلى محاولة تبرير مذاهبهم، أي أن هؤلاء الفلاسفة يقدمون تحليلات معقدة لكنها تفضي بهم في النهاية إلى نتيجة مفادها أن أحكامهم المسبقة كانت صحيحة، وبالتالي فإن مذاهبهم صحيحة. ما السبب وراء ذلك؟ ولماذا نغرق في كل هذه النسبية؟ السبب ببساطة أن كل هذه النظريات تتعلق بكيف ينبغي لنا أن نتصرف، ولكن هناك بعد آخر أعمق من ذلك، وهو ما يتعلق بالسؤال عن معنى الصواب أصلاً في السياق الأخلاقي. والأهم، هل يمكننا أن نثق في معنى موحد بيننا لذلك الصواب؟ ما وراء الأخلاق؟ هل هناك أخلاق موضوعية في هذا العالم يتفق عليها الجميع، بحيث تكون غير نسبية وغير خاضعة للتبرير وواضحة الصواب والخطأ؟ عندما يسأل الملحدون عن مثل هذا فإنهم يقعون في ورطة، فلو كانت الإجابة بلا، لا توجد أخلاق موضوعية ثابتة، فهم بذلك يجيزون أن يفعل الإنسان أي شيء، لأنهم بإجابتهم هذه ينسفون الأساس القيمي لمعاني الخير والشر، إذ كل شيء نسبي. وهو ما حدث مع ديفيد سالفرمان في المناظرة التي جمعته مع فرانك توريك، حين صرح بما يوافق عقيدته الإلحادية وقال: لا وجود لقيم أخلاقية ذات طبيعة موضوعية مطلقة، وجميع ما يتبناه المرء من قيم هي أمور نسبية إضافية. وعندما ألزمه محاوره بهذه النظرة وسأله لماذا إذن تعذيب الأطفال وأكلهم يعد عملا غير أخلاقي، لم يستطع الجواب، واكتفى بأنه لا بد أن نواجه مثل هذه الأسئلة الصعبة، وهو المعنى الصريح ذاته الذي عبر عنه الملحد الشهير دوكنز حين قال: لا يوجد خير ولا شر، لا يوجد سوى عدم المبالاة القاسية. ولما سئل
اعتقادك أن الاغتصاب أمر سيء هو اعتباطي تماما كحقيقة أننا تطورنا ب5 أصابع بدلا من 6. قال نعم، تستطيع قول ذلك. هذه الأفكار التي أنتجتها المنظومة الإلحادية في نظرتها للأخلاق جعلت الريبة تتوجه صوب كل ما هو أخلاقي. فكيف يمكننا العيش في مجتمع يؤمن أفراده بهذه الأفكار؟ كيف يمكنني أن أثق في جاري الذي يسكن بجوار أطفالي إذا كانت هذه هي فكرته عن الأخلاق والقيم؟ لنعد إلى الورطة ثانية. إذا سألناهم هل هناك مصدر موضوعي للأخلاق، وهو ما يعني أن الأخلاق غير نسبية في أصلها، فكانت إجابتهم بنعم، هناك أخلاق موضوعية فوقية ثابتة مطلقة. هناك معنى ثابت للصواب والخطأ والخير والشر، فحينها تجد منظومة الإلحاد نفسها تقع في ثغرة أكبر، وهي ثغرة مصدرية هذه الموضوعية. ومن أين أتى إطلاق الخير والشر في أنفسنا؟ ثغرة في العالم الطبيعي. كان إيمانويل كانت يقول: شيئان اثنان يملأان العقل بإعجاب ومهابة متجددين ومتزايدين كلما كررنا النظر فيهما: الأفلاك المرصعة بالنجوم والقانون الأخلاقي فينا. وسر هذه المهابة في أنفسنا من القانون الأخلاقي فينا هو السؤال الخالد: من أين أتت القيم؟ ولماذا هي مطلقة؟ ولما هي متجاوزة للزمان والمكان؟ لماذا يتعارف جميع الناس على أن الصدق والعدل قيم نبيلة، بينما القتل والخديعة قيم وضيعة؟ لماذا لا يمكنك أن تتصور أن بعض الكائنات المخلوقة على مجرة أندروميدا سوف تفترض أن الأمانة صفة قبيحة؟ ولماذا لا يمكنك أن تتخيل أن يتوافق الناس على حسن الظلم أو الغش في الألفية العاشرة؟ كيف يمكن للطبيعة أن تنتج تصورات فوق طبيعية وخارجة عن الطبيعة ذاتها؟ وكيف يمكن للمادة أن تطلق أحكاما موضوعية غير خاضعة للمادة؟ وما سر الارتباط بين عالم الحسن والجمال وبين عالم القيم والأخلاق؟ فما معنى قولك أن الوفاء جميل وأن الخيانة قبيحة؟ فالسؤال الحقيقي كما وضح بيغوفيتش ليس ما إذا كان الملحد المادي من حقه أن يعظ باسم الإنسانية والأخلاق، وإنما السؤال هو: هل يمكنه أن يفعل ذلك ويبقى على ما هو عليه في حدود المذهب المادي لا يبرحه؟ الأخلاق هي ثغرة في العالم المادي، ثغرة في الطبيعة، ثغرة معرفية وزمنية وقيمية وعقلية. حتى تساءل فيلسوف الأخلاق برنارد ماندفيل: ما أهمية الأخلاق لتقدم المجتمع والتطور الحضاري؟ وأجاب هو نفسه بعدها: لا شيء، بل لعلها تكون ضارة. هذه الثغرة تعني أن هناك نظاما أعلى من المادية قام بترسيخ هذه القيم في الأرض، وقام بوضع هذه الموازين في هذا الوجود. قال الله تعالى: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. دون الاعتراف بوجود الله سيكون علينا أن نسأل عن معنى الصواب والخطأ في عالم لا يفهم إلا ما هو كائن، ولا يعرف كيف يمكن أن يشتق منها ما ينبغي أن يكون. بدون الله لن نفقد فقط معرفتنا بما هو صواب كي نقوم به، بل سنفقد قبل ذلك قدرتنا على الإيمان بوجود معنى لهذا الصواب ذاته. فالسلوك الأخلاقي إما أنه لا معنى له، وإما أن له معنى يتمثل في وجود الله، الله الذي فطرنا على كل قيمة حسنة ورسخ فينا كل خلق جميل في الأرض حين خلقها، وتمم لنا برسالاته مكارم الأخلاق. لماذا كل هذا؟ لأن الله هو مصدر كل حسن في الوجود. إن ربي على صراط مستقيم.